you when I'm lonely without you. I keep bringing us back. السلام عليكم واهلا بكم مشتركاتي الاعزاء، ونرحب بالمشتركات الجدد ونقول لكم اهلا وسهلا بكم عندي في قناتي اسيا فاشن. جبت لكم موديلات خريف وشتاء لهذا الموسم بقماش القطيفة، ان شاء الله يعجبوكم ونكون عند حسن ظنكم. جبت لكم موديلات اللي راهي قابلة للخياطة، جبت لكم موديلات جديدة جميلة وأنيقة، راح نخليكم تكتشفوها في هذا الفيديو. mais ما تنساوش ال like البنات باه تشجعوني، وتفعيل الجرس باه كل ما نحط جديد يوصلكم، وبارطاجيو la vidéo بين حباباتكم، ففرجة ممتعة.